الرسايل مثل وجهك لا تسودها. يم تصدرها غازلنا عبر حدها. الله. كاف تظل مثل سماعة الدوار، نفس السالفة تاخذها وتردها. وتردها. الرسالة تنكتب مثل العلاج تصير، ما تنفع بعد لو فات موعدها. اي بالله. وقلت لك ردها، ما اقصد ترد الايد، لا، قصد الرسالة توصلك ردها. الله. ايش قد تطعن بروح الله يساعدها، ولأن عدها انت ردة فعل ما ما عدها. الله الله. ايش قد تطعن بروح الله يساعدها، ولأن عدها انت ردة فعل ما عدها. وفلا تحتاج شاهد، عملتك وياي عركة بمحكمة والقاضي شاهد. الله الله الله. ولك يا صعدة احوالي ومستحايل نزاح. الله. وانا المنصة استحي من اصعدها. الله. ظالمني مثل ما يظلم الاعلام، بنفس السالفة الكل فترة نشهدها. من يدفن له شاعر يسوى 10 رجال ويصعد الناس الكل شي ما عندها. الله الله. فرصة انطيتني بس ما احسبها انطيت، ولا تحسبها فرصة ولا تجي تعدها. مثل دكة الجرس علي امتحن مريت، فرصتك ابد ما كانت بموعدها. الله الله. ها قدك طفل عمرك بعمر الطير، بس حسراتك بنص قلبه ها قدها. الله. وما هدك بعد من طبع وانا صغير، اذا تشلب بحاجة بعد ما هدها. ما هدها. وقلت لك لا تظل سماعة الدوار، نفس السالفة تاخذها وتردها. الله عليك. الله يعزك.